السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان متابعي قناة سامبل بي تي بي، مرحبا بكم في حصة جديدة من سلسلة دروس البي تي بي تتمة لموديول ديال كونيسونس دي فيرو ماتيريال اي ترافو تيراسمون. عندنا اليوم البارتي الرابعة اللي هي ماتيريال دو تيراسمون. كما كنعرفوا أنه في كل بروجي ديال لي ترافو، سواء لي ترافو روتير ديال الترقانة ولا ديال البناء أولا ديال أي ترافو، تيكونوا عندنا دي زونجان أولا ماتيريال اللي هما غنعرفوهم في هاد الحصة على بركة الله. عندنا لي زونجان دو تيراسمون هما البيلدوزر، لي ريبير اي لي سكاريفيكاتور، لي سكرابر، لي نيفلوز، لي شارجور، لي زيكسكافاتور، دي تراكتوبيل، دي كومباكتور، لي كاميون. غنعرفو كل واحد شنا هو وفاش كنستعملوه وسيكل دو فونكسيون ديالو. نبداو بلي بيلدوزر. Le bulldozer est un tracteur sur chenille ou pneu équipé d'une lame à l'avant orientable sert à pousser les matériaux ou les démolir. Le bulldozer هو واحد التراكتور، يا اما تكون سير شني. غنعرفو شنو هو الشني. الشني هو ديك السنسله تكون كتلقاو واحد لونجان كيكون عنده يا اما للرواي ديال يعني لي بنو اولا ديك السنسله الشني او بنو équipé d'une lame à l'avant. عنده واحد لا لام à l'avant sert à pousser les matériaux. الدور ديالو هو بوسي لي ماتيريو، يعني كيدفع لي ماتيريو. غنشوفو شي صور ديال البيلدوزر. البيلدوزر هو هذا، كتكون عنده هاد كيكون سور شني. عندنا هذا في هاد الحالة سور شني هو هذا، هو هاد السنسلة اولا هادي السنسلة، وتكون عنده لا لام، تكون عنده هاد لا لام كيدفع بها التراب. نرجعو لي زيتيليزاسيون. فاش كيتستعمل هاد البيلدوزر؟ عندنا الديكاباج اي امورساج دي بيست، لو ديبروسياج كيكون كنديرو له به الديكاباج، لي ديبواسمون دي زاربر يعني كنقلعو به الاشجار. يعني هاد البيلدوزر الا دفع لينا شي شجره راه غيحيدها. ليكسكافاسيون اون لين دوات، تيكون عندنا ليكسكافاسيون فواحد لا لين اللي هو دوات، يعني كيبدا بالاكسكافاسيون شويه بشويه كيدخل في التراب حتى ممكن نديرو به الاكسكافاسيون ديال البروفوندور اللي بغينا. يعني كيبدا كيدفع مثلا كيدفع واحد 50 سنتيم ويرجع ويدفع 50 سنتيم حتى ممكن يعني ليكسكافاسيون اون جينيرال. ليتالمون اي كومباكتاج سوبرفيسيال، يعني كيسرح لينا التراب وكيدير لينا يعني الا عندنا واحد العرام ديال التراب ديال الديبلي راه كيسرحو شويه بشويه. كروزمون ديال لي فوسي، رومبلاياج، ميز اي ريبريز او طا، يعني كيقاد لينا ليطالي. لو سيكل دو فونكسيونمون تيكون شارجمون دو لام، يعني ديك لا لام تيدفع بها التراب حتى كتعمر. لو ترونسبور كيدفع داك التراب لواحد المسافه. لو ديشارجمون كيدير ديشارجمون، يعني كيخوي داك التراب وكيرجع خاوي. لو روتور افيد. مزيان. ثانيا لي ريبير اي لي سكاريفيكاتور. ان سكاريفيكاتور est un tracteur équipé d'idons pouvant pénétrer à des faibles profondeurs de certains sols. يعني هو واحد التراكتور عنده دي دون بور بينيتري، يعني يدخل في التراب ا دي فيبل بروفوندور. شوفوا شي صور ديال هاد لونجان. هو هذا تيكون عنده هاد السنان تيحفر لو سول. فونكسيونمون هاد لي دون سونفونسون ا اون بروفوندور كونفونابل تيدخلوا في لو سول واحد البروفوندور اللي صغير. لو ديبلاسمون دي تراكتور بيرمي دو ديساغريجي لي ماتيريو، يعني في الحركه ديال هاد لونجان ملي كيتحرك يمكن يدير يفتت لينا لي ماتيريو. ثالثا سكرابر. السكرابر نشوفو التصاور ديالو. السكرابر هو هذا، تكون عنده واحد البين هنا كتحل كيمشي كيشارجي التراب بحال هاد لا فوطو هنا تيشارجي التراب وكتسد وكيديبلاسي هاد التراب ترونسبور. لي زيتيليزاسيون ليكسكافاسيون كنديرو به ليكسكافاسيون بحال هاد التصور بحال الفوطو كيدير ليكسكافاسيون، يعني كيشارك ممكن يدخل هذا في التراب ويشارجي لينا التراب. كيحفر او ميم طون كيشارجي التراب. ديشارجمون ايبانداج اي ليتالمون دي ديبلي. سيكل فونكسيونمون كيدير الشارجمون. ثانيا لو ترونسبور ابري كو لو تابلي دو لابين اي بيان فيرمي. داك الطابلي تيكون ديال لابين تا كتسد عاد
كيتمشى بها في الترونسبور، عاد كتمشى فيها لواحد المسافة. فيداج دي ماتيريو دون سو كا لو سكرابر افونس دوسمون. ملي كيخوي، ملي غادي يخوي داك الماتيريو باش عمر ديك لابين، تيتمشى بشوية وتيخوي في نفس الوقت، تيتمشى حتى كيسالي حتى كيدير الفيداج ديال دوك لي ماتيريو، كيرجع غوتور افيد، كيرجع خاوي. رابعا لا نيفلوز. لا نيفلوز est une engin monté sur pneu 4 ou 6 roues. تيكون عنده 4 ديال الرويض اولا 6. لا لام والسونتر، تكون عندك ديك لا لام في السونتر، في السونتر ديالو، ماشي في القدام كما شفنا في دوك لي زنجان الاخرين، تيكون في الوسط. بيفوت دون لو بلون هوريزونتال و بيفوت دون لو بلون فيرتيكال. يعني ديك لا لام نشوفوها، هادي هي النيفلوز، هادي هي النيفلوز، هادي هي لا لام اولا هادي كتسمى هاد لا لام في الوسط، هاد اللي كتلعب دور كبير في النيفلوز. ممكن تحرك بطريقة هوريزونتال اولا ممكن تدور حتى كتقرب 90 درجة. يعني هادي ممكن توقف تكون بحال هكا، مثلا ملي غادي نقادو لي الطالي راه كتكون مايلة بحال هكا مع الطالي. لي زوتيليزاسيون كتعطينا دونيوم ميم نيفو ان تيغ ان نيفلومون، يعني كتعطينا واحد الميم نيفو بحال هنا، كتعطينا واحد الميم نيفو للتيران، البلاصة اللي كتير فيه بحال هاد الماتيريو تادي تدفعو واحد البلاصة اللي خاوية و تيعمر بها، وكتعطينا واحد الميم نيفو. لو ديبغوسياج نيتواياج بور ان تيغ ان موبل، يعني كيدير لنا لو ديبغوسياج او نيتواياج تنيتواي لينا. ديبلاسمون دي ماتيريو رفولمون. لا رياليزاسيون دي فوسي اون في، يعني ممكن تقاد لينا لي فوسي اللي على شكل في. لو تاليتاج دون لا بونت، يعني كتقاد لي تالي كيما قلنا كتعطي لنا ديك لا بونت. لو نيتواياج دي زاكوتمون اي دي تالي. لو دريساج، l'épandage et le réglage du les matériaux routiers. L'élargissement de route par talutage successif. Cinquième, chargeur. Chargeur هو engin de terrassement sur pneu ou sur chenille muni d'un goudis aubaine relevable à l'avant. الشارجور هو من السمية ديالو، هو كيشارجي لينا التراب، كيكون يا اما مونتي سور بنو، يكون لي بنو اولا شني، وتيكون عنده واحد الكودي اولا البين يعني تيكون عنده في القدام. نشوفو التصاور ديالو، هو هذا هو الشارجور سور بنو، تيكون عنده واحد الكودي اولا البين يشارجي بيه و تيخوي بيه. لي زوتيليزاسيون هو الشارجمون دي كاميون، ممكن يشارجي لينا الكاميون، يعني بهاد الطريقة يشارجي ويخوي في الكاميون، اولا في الترونسبور، يعني ممكن يشارجي لينا ممكن يشارجي لينا في هاد البلاصة ويمشي بيه واحد المسافة ويخوي في بلاصة أخرى. لو سيكل فونكسيونمون تيكون هنا الشارجمون بين، يعني تيشارجي، ترونسبورالي تيمشي، فيداج دي شارجمون يخوي في واحد البلاصة دي شارجمون، وترجع في ترونسبور اوتو يعني تيرجع. سادسا اكسكافاتور. L'excavateur au pile mécanique est un engin de terrassement qui travaille en station. الاكسكافاتور اولا كتسمى بيل ميكانيك اولا بيل هيدروليك، هو لونجان ديال التيراسمون، تيخدم لينا اون ستاسيون، يعني ما تيتحركش، ماشي بحال الشارجور اولا البيلدوزر ولا تيتحرك في نفس الوقت. هذا لا، هذا تيوقف اون ستاسيون، تيوقف و تيخدم في بلاصه، في واحد البلاصه حتى كيسالي وكيتحرك لبلاصه اخرى. اون ديستانغ بيل ميكانيك ايكيبي اون ريترو، بيل ميكانيك ايكيبي اون بوت، بيل ميكانيك اون لي زوتيزاسيون. بيل ميكانيك اون ريترو، شناهي اون ريترو؟ هو ديك لا بيل ميكانيك تتكون عنده ديك لا فليش دايره بحال هكا والكودي بحال هكا، يعني تكون عنده الخدمه ديالو كيخدم من الفوق للتحت، يعني كيحفر وفي نفس الوقت كيشارجي. نشوفوا شي صور ديالو. هو هذا تيكون عندنا بيل ميكانيك اون ريترو سور بنو، يعني كنكون عنده البنوات لي بنو الرويد، يكون عندنا السوس شني هو هاد السلسله، وتيخدم بهاد الطريقه، تيحفر وتيشارجي وتيخوي في نفس الوقت.
Les utilisations: excavateur des matériaux au-dessus de l'air, de l'assise, de la pelle. يعني كيخدم لينا ممكن يخدم لينا الفوق، يعني au-dessus de la pelle. لا pelle مبلاصية هنا وهو خدام الفوق، ممكن يكون عندنا شي جبل هنا كيحفر فيه. Le creusement et tranchées étroit. Le creusement du canal d'assainissement تحفر لينا لي كانا يعني لي ترونشي ديال لي كانال. Curage des fossés nettoyage، يعني curage des fossés، هاد الكوراج. نمروا لبيل ميكانيك اون بيت. بيل ميكانيك اون بيت هي العكس ديال اون ريترو، هي تتكون لافليش ديالها كتخدم كتكون كتخدم من التحت للفوق. هي هادي كتخدم لينا من التحت للفوق. الصورة الثانية هكا دايرة لافليش ديالو. لي زوتيليزاسيون ديال البيك ميكانيك: l'excavation des parois verticales, la mise en tas, chargement sur camion كتشارجي لينا, le nivellement et le décapage. وعندنا بيل ميكانيك اون درايف، ليزيزون ديالها مانيتونسيون، شارجمون ديشارجمون ستوكاج، وفوراج دي بوي بروفون. كيفاش كدير هاد الفوراج؟ هي دايره بحال هكا، يعني هادي كتهبط لي بوي نمرو لسابعا تراكتوبيل. تراكتوبيل كدير لينا جوج ادوار، يا اما شارج كتولي شارجور وكتلعب الدور ديال بيل ميكانيك اون ريترو. هي هادي تراكتوبيل، او كما معروف بها في لي شونتي كيقول ليها جي سي بي. كيكون عندها كتولي شارجور بهاد الكودي و وكتكون بالميكانيك اون ريترو بهاد الكودي تا هو ديال اللي كنكون عندها. وحتى هي كتخدم اون ستاسيون، يعني كتوقف وكتخدم. ملي كتخدم بالكودي كتكون واقفه، وملي كتخدم بالشارجور كتحرك. لي زوتيليزاسيون ديالها: شارجمون، ترونسبور، ليكسكافاسيون، يعني كدير لينا الشارجمون، كدير لنا ترونسبور ديال لي ماتيريو وليكسكافاسيون. ثامنا لي كومباكتور. Le compactage, opération en terrassement mécanique par vibration, pilonnage. Les compacteurs هما هادو. عندنا شي 3 أو 4 الأنواع ديال لي كومباكتور. هادو على لي دو سيلندر. هذا كنستعمله في الأسفلت، وهذا في لي تيراسمون امبورطون. عندنا برانسيب دو كومباكتاج دان السول. هاد لو كومباكتاج دان السول علاش كنديروه؟ بوغ اوبتونيغ اون بلاتفورم دو بورتونس يونيفورم sans que les remblais ne glissent sur la pente naturelle du site. ثانيا pour éviter les tassements ultérieurs importants à bord des ouvrages، باش ما يوقعش لينا لي تاسمون من بعد. الا ما درناش كومباكتاج راه ما كيدوز والو وكيوقع لينا لي تاسمون. Matériel de compactage. Les matériels utilisés, ça fonction de l'importance du chantier. On distingue deux cas. Le matériel اللي كنستعملو في الكومباكتاج يعني عندنا دو كا. Terrassement important يعني des compacteurs à pied d'amour. كنستعمل des compacteurs à pied d'amour efficaces pour les sols cohérents. Plastique ou fin. Les sols les sols اللي هما argile ولا limon. Les fils de compactage commencent par le fond de la couche en raison des pliants des dents. Vitesse de travail de 3 à 8 km par heure. Il assure en même temps de fonctions de réglage. هاد لي كومباكتور رابيد اما كنخدمو في التيراسمون ديال لي تيراسمون امبورطون. هذا كيخدم بلينا من 3 حتى ل 8 كيلومتر في الساعة. Terrassement pour les matériaux, pour des matériaux routiers. فهاد les matériaux routiers compacteurs à pneus كنخدمو بالcompacteur à pneus ou les compacteurs monocylindres ou les compacteurs vibrants automoteur. Les compacteurs à pneus كنخدمو بهم في les sols argileux ou sableux ولا grave fin et moyen. هاد كتمشي لينا بواحد الفيتاس بين 3.5 حتى ل 5 كيلومتر في الساعة. وعندنا لي كومباكتور مونوسيلندر كنخدمو بهم utilisés pour les surfaces stabilisées و اسفالتي في الاسفلت اون فينيسيون طرافو سوبرفيسيال. كيتمشى لينا بواحد الفيتاس ديال موين طرافاي ديال 2 كيلومتر في الساعة. لي كومباكتور فيبرون اوتوموتور تنخدمو بهم في سومبلويي sur des sols sans cohésion. Vitesse moyen de 2 km par heure. وهاد لي زونجان كاملين
خاص لا بالضبط يدار ليهم واحد لونتروتيان، يعني لونتروتيان دو ماتيريال، لونتروتيان دو ماتيريال تيكون يا إما جورناليغ يعني يومي أولا بيريوديك يعني دوري أولا موسمي، ولا مرة في شحال. لونتروتيان جورنالير تيكون لابد ما يكون عندنا لافاج دونجان على فان دو بروغرام دو ترافاي، يعني ملي كنساليو في واحد لونجان في النهار ديالو خاصنا ما نقيو ونديرو ليه لافاج ديالو. ثانيا كونترول با كونديكتور لونجان، يعني لابد ما يكون واحد الكونترول من طرف داك الكونديكتور اللي كيخدم به باش يعرف المشاكل اللي فيه اولا شي حاجه تزاد فيه. تيكون هنا لا بريسيون دي بنو، نشوفوا واش لي بنو واش عامرين اولا ياك ما نقصوا شويه. تيكون عندنا لونتروتيان ديال لافليش دو شني، و ليطا دي تيو هيدروليك، يعني دوك لي تيو واش ما ياك ما خاصهم يتبدلوا اولا شي حاجه. لو نيفو دويل، يعني الزيت ديال الموتور ولا، و فيريفيكاسيون اوزيل الفران والغودي والبين واللام. وتيكون عندنا واحد لونتروتيان بيريوديك، هو لي شونجمون دويل ا موتور، كنبدلو الزيت ديال الموتور مره. لي شونجمون دي فلتر، يعني لي فلتر ديال لير اولا الغازوال اولا الزيت كنبدلوه حتى هما مره. ولي شونجمون دي بيس بنو شني فران تيو، على حسب المشكل اللي عندنا. الا عندنا مشكل في البناوات كنبدلوهم، ولا الشني اولا لي فران تيو. Pour pouvoir suivre les opérations d'entretien, il faut établir pour chaque engin une fiche sur laquelle on peut enregistrer les éléments suivants. chaque engin كنديروا له واحد لافيش ديالو باغ جور، يعني يوميا كنديروا واحد لافيش ديال لا كونسوماسيون جورناليير دو كاربورون، يعني شحال استهلك لينا واحد لونجان. كنديروا واحد لافيش كنمونسيونيو فيها الكونسوماسيون اللي استهلك لينا في النهار، لو نومبر دو زور دو ترافاي كل نهار شحال مخدم، ولي بان يعني لي بان ديال واش خدم النهار كامل او لون بان نهار كامل او لون بان في واحد 2 سوايع ولا 3 سوايع، ولي كوت دي زوبيراسيون. الى هنا كنسالي هاد الحصه ديال لي زونجان او الماتيريال دو تيراسمون، والى حصه مقبله ان شاء الله. اللي بغى يدلكو راه يلقاه في لو لين في الديسكريبسيون، وان شاء الله حتى الحصه الجايه. شكرا لمتابعتكم والى اللقاء.